ليش تعيب بعرض الناس وخال عينك على فلانه وعلانه؟ خوب اهتم بمرتك، اهتم باولادك، اهتم ببيتك، افضل مما تدور لسورية ولبنانية. نعم، اليوم الكثير من الاخوة يتصلون علي على الواتساب: سيدنا، اكو لبنانيات يمكم بكربلاء، عادي نتزوجهن هذا الزواج المنقطع؟ ولك هي جبان، انت اذا هيك زلمة واخو خيتك، ليش ما تتزوجها زواج دائمي وعلى سنة الله ورسوله، افضل مما تدور لي متعه وتدور منقطع وما اعرف شنو؟ وبعدين انت وين تلقى مثل تحمل العراقية وطيبة العراقية وصبر العراقيه؟ بس لو تخاف من العراقية تدور متعه وتدور هاي السوالف. على كل، الكلام كثير وطويل، واتمنى من كل الاخوة والاخوات مشاركة هذا المقطع واعاده نشره في سبيل توصل رسالتنا للجميع. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وانا لله وانا اليه راجعون.